بس حاب احكي يا جماعة، انا اليوم كنت نايم عادي، فطلع جنبي، طلع شو لقيت؟ فيش فرشه. لقيت الفرشة هناك ونايم عليها زغلول. ابو الزغليل، ممكن تشرح لنا شو صار معك؟ دقيقة. والله اخوي اكلت بوكس وانا نايم. بدي ارجع سليم على الحمام، جسمي يكون معي. فقعت بوكس.